يابا حتى اسوي دونات كريم برولي اللي شفتوه قبل شويه، راح نجيب كاسه نخلي بيها شويه حليب ونشيلها نخليها بالمايكرويف، بس شويه الحليب يصير عندنا دافي. طلعها من المايكرويف نخلي بيها شويه شكر، وراح نخلي بيها خاشوقه كبيره خميره، نشيلها ونخليها على صفحه. نجيب ست البيت او الكاسه اللي راح نعجن بيها، راح نخلي بيها كميه الطحين مالتنا، واكيد لازم نخلي وياه ملح. هسه للعجينه راح نحتاج شويه زبده، راح اقطعها مكعبات واشيلها اخليها بحراره الغرفه شويه عندي تذوب. نجيب الحليب والخمر اللي سويناهم قبل شويه صار بيهم شويه تفاعل، راح نطق بيهم بيضه ونخلطهم كلش زين بحيث البيض والحليب يتمازج سويه. خلي دولك مالتنا على الماكينه ونخلطها شويه حتى الملح والطحين توزعون سويه. نشغل الماكينه على اسرع شيء ونبدي نصب الخليط مالتنا بالتدريج وشويه شويه الى ان يتكون عندنا عجينه. راح نشغل الماكينه ونخليها تعجن تقريبا 5 دقائق حتى شنو الجلوتين مالتنا يتفاعل ويصير عندنا عجينه كلش مطاطيه. نفتح الماكينه ونشيك باعوا العجينه شلونها تمام. نرجع نشغل الماكينه مالتنا وشويه شويه نخلي الزبده مالتنا الى ان تتجانس وتصير عندنا زبده داخل العجينه. طبعا اكيد نقدر نسوي هاي الحركه كلها بيدنا، بس شنو راح تكون شويه عجينه لزجه ورطبه فراح تضوجنا. نطلع العجينه مالتنا من الماكينه ونخليها على لوح بيه شويه طحين. باستعمال قطاعه مال العجين راح احاول اسويها على شكل طوبه، لان اذا استعملنا بالايد راح تلزق عندنا بالايد كلش هوايه، فهاي القطاعه راح تكون كلش عندنا سهله. نجيب كاسه نخلي بيها شويه زيت، راح نفرك الزيت على كل الكاسه حتى شنو العجينه مالتنا ما تلزق بيها. نشيل العجينه ونخليها بالكاسه، نسد الغطا مالتها وراح نخليها تتخمر الى ان يصير حجمها ضعف ساعة إلى ساعة ونص. وبما تتخمر العجينة مالتنا راح نسوي الحشوة واللي هي كريم باتيسير. جيب جدر راح نخلي بيه كمية الحليب مالتنا. طبعا جماعة الانستغرام يعرفوني لازم أنا أكب الحليب على الميز وأمسحه يلا ارتاح. عصرة صغيرة فانيلا وخليه على النار بس شوية يحمى، ما نخليه كلش يغلي بس يصير فقاعات بالأطراف. نجيب كاسة وراح نطق بيها بيضة. ايش راح نسوي هاي؟ راح نسوي بيها ليزون. راح استعمل أنا بيضة كاملة، الوصفات الكلاسيكية يستعملون فقط صفار. اوبا وقع الميزان. ميزان شنو؟ كاميرا. فوق البيضة نخلي كمية الشكر مالتنا، خاشوقة كبيرة طحين، وهمينا خاشوقة كبيرة نشا. راح نخفقها كلش زين بحيث كل المكونات تذوب سوية. وهذا عندنا الليزون صار جاهز. هسه راح نسوي تيمبرينج للليزون. ناخذ شوية حليب ونخلط شوية لخ ونخلط. هاي ايش راح تسوي؟ راح ترفع حرارة البيض ما تخليه يصير مثل يتكتل، يعني الحليب نضيفه شوية شوية، وهاي يسموها تيمبرينج. هسه خلينا كل هاي الكمية، نقدر نخلي الباقي كلياته لأن صار عندنا ليزون تيمبرد. قبل ما نخلي المكونات مالتنا داخل الجدر لازم الجدر ينغسل، لأن هذه راح تخلي عندنا تكتلات بالكريم باتيسير. خلي الحليب مالتنا بالجدر ونبدي نطبخه على نار هادية مع استمرار التحريك إلى أن يدخن عندنا ويصير عبالك كاستر. لازم نوصل هذا القوام النهائي، ما نريده كلش ثخين حتى شنو يصير عندنا كريمي. راح نشيله ونصبه بكاسة وراح نغلفها، بس شنو النايلون راح اخليه على الوجه، يعني اذا ما خلينا على الوجه راح يصير مثل قشر وراح يصير لنا تكتلات، فنريد نحافظ على القوام الكريمي مالته. خليه بالثلاجة. نجيب ورق مع الزبدة وراح نقصه شرايح. شنو اللاصت اوكي ما يخالف، يلا ما حد شاف. راح نسوي الثانية هسه راح تكون مضبوطة 100%. هيا باد غلس يلا ما حد شاف. شنو هاي والله اللاصت. نجيب مقص ونقص الورق مال الزبدة مالتنا ونسوي شكله حلو مرتب وغلسوا بربكم. نجيب العجينة مالتنا بعد ما خمرناها تقريبا ساعة نشيلها ونخليها على الميز. ملاحظة ما راح تلزق لأن بيها كمية زينة من الزبدة، نقدر نشتغل بيها بكل سهولة. راح استعمل ميزان وراح اقصقصها تقريبا كل قطعة 40 غرام. راح ناخذها العجينة باع شلون نكورها، نقفلها الى جوا كلش زين، خليها على الميز وندفع ونسحب ندفع ونسحب ندفع ونسحب، نفرها بحيث يصير عندنا طوبة مشدودة. شوفون شلون. راح نشيلها نخليها على ورق مع الزبدة. وراح نستمر ونسوي كل الكمية. نشيلهم ونخليهم على صينية مال الفرن. راح نغلفهم بنايلون وراح نخليهم مكان دافي الى ان يصير حجمهم ضعف، ما نعرف ايش قد، ساعة ساعتين حسب الحجم مال العجينة وحسب حرارة الغرفة مالتكم. هسه ضعف حجمهم باع عشان صاروا ايباه يقبلون. نجيب طاوة وراح نخلي بيها نص برميل زيت. لا تخافون زيت الدونات نقدر نستعمله مرة ثانية ابد ماكو اي مشكلة، لان الحرارة مال الدونات مال القلي مالتها شوية متدنية، فالزيت مالتنا ما راح يحترق. راح اجيب المحرار مالتي وراح اشده على يده مال الطاوة حتى ابقى اراقب درجة الحرارة مال الزيت
حرارة الزيت مالتنا لازم تكون 150 إلى 160. إذا كانت كلش عالية راح يتحمر عندنا الدونات ومن جوا راح يبقى عجين، وإذا كانت كلش قليلة أقل من 150 الدونات مالتنا راح يشرب كل الزيت. هسه راح نشيل الدوناتاية وراح ننزلها شوية شوية وعلى كيف، بحيث شنو صايرة عبالك مثل النفاخة، وننطخها وتطق. احنا نريد نبقي بيها أكبر كمية من الهواء بالزيت. على كل جهة نقليها تقريبا دقيقتين إلى 3 إلى أن يصير لونها أحمر. صار لونهم ذهبي ومتناسق على كل الجهات، راح نشيلهم ونخليهم على كلينكس. راح نجيب الكريم باتيسير من الثلاجة، راح نجيبها من بايبنج باج ونخليها وين داخل الجلاس حتى نقدر نخلي الكريم باتيسير داخل البايبنج باج وحكي الانجليزي مالتنا وقايم يفيق على راسنا. هسه راح نجيب دونتاية ونجيب وياها شيش، ندخل الشيش ونحاول نحفر مكان داخل الدونت حتى نسوي مكان الكريمة، وراح نحشيها طن كريمة. ايش قد هواية ايش قد احسن، بس باعوا اذا خليته كلش هواية راح يبدي يدفع العجين الكريمة اللي برا. واكيد راح نستمر الى ان نسوي كل الكمية. ملاحظة لازم الدونت مالتنا يكون كلش بارد مو حار. حتى نسوي الطبقة مثل القزاز اللي شفناها على الفيديو قبل شوية، راح نجيب جدر خليه على النار وراح نخلي بيه كمية من الشكر ونبقيها على نار هادية الى ان يذوب كل الشكر ويبدي عندنا يتكرمل يصير لونه ذهبي. حاولوا لا تحركوه هواية لان اذا حركتوه احتمال يشكر، فخلطة سريعة هيج وهذه حتى يذوب تماما ويصير عندنا لونه شفاف. طبعا هاي المرحلة شوية خطرة والشكر حار نار، اذا لزق على ايدكم راح يحرقكم حرقة من هاي التوب. تجيبون الدونات تخلوه داخل الكراميل تفروه يمنى يسرى، والزايد تخلوه ينقط شوية وتشيلوه تخلوه على صحن بصفحة إلى أن يبرد تماما، ودير بالكم تطخوه وهو حار. هسه راح نجربها. بسم الله. اوبا، خلي افتحها قدامكم. بسم الله. باو، وصلها. اي الله. مع الكريمة هذا كريسبي اختراع. رهيبة. خلينا نسوي مثل اللبنية. هسه نفتحها. يلا، شكرا للمتابعة. ان شاء الله حبيتوا هاي الدوناتس، وها قولوا لي بالتعليقات مثلها لو مو مثلها. واذا عندكم اي فيديو شفتوه على الانستغرام او اي مكان تحبون تسوون الوصفة مالته دزوا لي اياه اسوي لكم اياه بعيني. اروح اكله هناك. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.